اكثر حاجة تلعب لي على ال moral وتقلقني كي نغفل على تليفوني ويخربوا لي فيه. يجي واحد يشعل لك ال wifi وال GPS وال Bluetooth والعفسه العيانه كامل، كيدير لك mode avion ويخليه كيما راه. اروح نمد لك الحل لهذا المشكل، سواء كان عندك Android ولا iPhone. واذا ماكش مداير لي متابعه، صدقني غير راك تراطي بزاف. نبداو بال iPhone. تدخل ال settings وتروح ال Face ID and passcode، دير الكود تاعك ونزل تحت خلاص، désactiver هذه Control Center، وهكذا واحد ما يقدر يهبط مركز التحكم. نروحو درك لجماعة سامسونج. تدخل للاعدادات، من بعد شاشة القفل، وتروح لضبط القفل الامن، دير الكود تاعك وفعل هذه اقفال الشبكة والحماية، وهكذا حتى هو يهبط مركز التحكم ويجي يدير حاجة ي demander له الكود. نروحو لجماعة ال Redmi. تروح للاعدادات، من بعد الاشعارات، من بعد العناصر التي تظهر على شاشة القفل، وتدير الغاء تفعيل مركز الاشعارات، وهذه هي وهذا هو وبصحتكم.